اولا بعدا غادي تصيفط المهم الحج كما قال الاخ الاول. ثانيا غادي تشوف شي مشروع ديرو على حسب مستقبلك، على حسب الا عندك شي حرفه ولا شي حاجة دير شي مشروع، فهمتي، باش تستثمر فيه، فهمتي، وتزيد شوية لقدام. وديك الساعة تشوف بعدا الدار الا خاصها شي حاجة تبني دارك وهذا مسيلات تقاد بعدا حياتك هي الاولى. هذا انا بغيت بني الجامع، بغيت مالي للدار الحج، صافي عطا الله ما دير، مشي تصدقها في المساكين، عطا الله ما دير بها. هو نمشيو من هاد البلاد السعيدة هي الاولى، صيفطوا الوالدة للحج والوالد و قادو شي اصل ديال الكيك بوكسين. عطا الله ما حطها بعدا، عطا الله ما ندير بها. مليار غتسلموا ليا espèces ولا par chèque؟ par chèque. اذا غادي نتخيل انا هاد مليار في يديا دابا، وانت كتشوف دابا غادي نكون اسيدي نديرو التكملة ديال هاد الحديدة. ايوا المهم راك عارف دابا الحياة والمتطلبات ديالها شنو كتطلب. تكون اسيدي واحد ال logement يكون هو هذاك فاعل تارك. شري شي موطور يكون ناجي، او شي اصل او شي cage ديال الحمام يكون مليح في السطح. اول حاجة بغي نديرها هي بغي نصيفط الوالدة والوالد للحج، ونقدر ندير مشروع ال pauvres، كاع ال pauvres اللي كنعرف ندير لهم مشروع فين يتحركوا. وبغي نمشي بغي نشري ونشوف شي موتور كاع ما كاين، بغي نمشي عند شي شركة نقول لها تصنعوا ليا. ايوا يلا غادي تكافى وغادي يكمل هذاك المليار، لان عرفتي دابا كلشي سميتو السلع ديال هادشي ديال البناء، عرفتي اش وصل مليار دابا. يلا غادي تكافى ليك مع سميتو مع شي دويره تكون فاعله تركه.